خبر يجوز ما راح يعجبكم. قضيت وياكم ايام حلوة وكلش تونست وياكم، بس بعد انه ما راح اقدر انشر لكم وراح اقدم اعتزالي. خاب انجب وكل تبن الرخيص. ها. شنو تقدم اعتزالك؟ بيك؟ على اساس انت ماكو راغب علامي وانا نجوى كرم. شو انت قضيت عمرك تمسلت على العالم وانا ما مطلعه وجهي، على من بعد تعتزل يا ميزي؟ ها؟ يا ضمن تتجوزين. تخليني من نص الطريق وتولي. شنو؟ اعتزل. إيه؟ بس حط لي حساب ببحثي. هو شنو يحط لك حساب بحثي؟ ها؟ كيفك؟ هو لو ما انا الناس تباوع لك هسه الشاهد- تشترني بكيفي حسابي وارد اعتزل. ما تعتزل. هو بكيفي. يا ناقص يا جاي. لا تقولين جاي ناقص. ولك تخليني كيف؟ من نص الطريق. بكيف؟ يلا حسابي ما ارد اطلع. ما تعتزل، مو خوش كيفك. واقدم اعتزالي وان إيه، شاء الله يقدم تونست اعتزال وياكم. ميسي، يقدم اعتزال. عمي ما عمي. شوف اذا تعتزل اطلع برا، ما اريدك بعد. هو شنو بكيفك انت؟ انا بدي ابطل. انا افتح لي حساب. افتح لي حساب، افتح لي حساب على اساس راح افتح له محل بالمول. روح توكلي بالله. وحتى مسوي حسابات كنت منهم سيجي خوش؟ ها ما بكيفي. مو من عال على راسك. لا ظن لا ظن. ها؟ اي ويا جا اخري. كأنك ثور هجت علينا، ايش بيك؟ اي بعد ماكو. لا اكو غصبا عليك. حساب ماكو. هسه شوف. وهاي مال ام نعال حاسبك عليها بعدين. نعال ام نعال اكتب. سيجو خاب. الله ياخذك يكون ياخذي. ياخذ ياخذ. ما مو يمك، يلا روحي مو يمك، يلا مو يمك. اي يلا. ولي. وان شاء الله تونستوا بمسيرتي مو كيفك، الكوميدية، وان شاء الله اشوف مو لكم. كيفك. عمي جاي نحكي الوادم. اي مو كيفك. ان شاء الله اشوف لكم وحده خفيفة على القلب وتكون خفيفة الظل. وانا شنو انا ثقيلة على القلب. هسه شنو شنو يشوفوا لك وحده ما ادري شلون على القلب. اي يردوها خفيفة على القلب. وانا خفيفة لو ما انا خفيفة وزنك 112. يباوعوا لك. يلا روح منها.